عمي رشيد. ومالك اخويا عليها؟ مالك اخويا عليها؟ الله يخليك لامي ما رشيد. حسيتي براسك بحال زربتي شويه؟ زربت زربت. زربتي شويه. زربت وندمت. يا وحق الله العلي العظيم لا فمك لا طاح. الله يرحم لك الوالد. والله لا تقتيه والله. 40 يسمع بيجيب خدها اختها، والله ما باقي ندير هاد اللعبه هادي. والله لا تقتيه. الله يخليك. والله لا تبقى تابعيني. الله يرحم لك الوالدين. غيب عليا واحد والله لا تقتيه والله. لا ما تعذب راسك، خلي الله يحفظك نطلع في الطوموبيل. اجي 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 نزل. غير هادي غير هادي. نزل في حالك. لا نزل في حالك الله يرحم الوالدين. والله لا تقتيه والله العلي العظيم. والله لا تقتيه. تبقى فيها وحق الله يبقى فيها هاك. الله يلعب عليك اخر شي تدمر فيا من الصباح وانا تابعك عرض الله فرق. انا باقي عاودت بالله. الله يرحم لك الوالدين. الله يرحمك والدينا اخر. الله يلعب تنقتل فيها غير بشويه بشويه. نسامحك. نسامحك. يلا هاك. الله يرحمك الوالدين. هاك الموضوع. موت بالعطش، موت لامك بالعطش. vrai يا صاحبي كاين شي وحدين ولا بحال هكا، والله ما تذوق من عنده وفتجيب انت يلصقك ولا فوق، ولكن والله الا ندمو بحال هكا خاص نبقى نديرو بنادم من الدم دين مو على هكا، ما تعطيهش حتى انت، خلي مو يتفقس على الدراري تكونوا بحال هكا، ذوقوا بصاحبكم. صباح الخير العائله الثانيه. اليوم غادي تعيشوا معايا معاناه مليونير ساكن في المغرب. المهم اول حاجه كنوض كنلبس تقاشري. المهم هاد التقاشر مقطعين ما ديوش عليهم، لحقاش حنا الناس اللي لاباس عليهم عادي كنقدروا نلبسوا تقاشر مقطعين ما كاينش مشكل. هنا نط مشيت للكوزينه، هذه الكوزينه الثالثه اللي كتطلع على البحر. انا جالس كناكل الطبق ديال اللوبيا لانه طلع لي الكروفيت والكلامار في راسي. هنا عجبني الطبق، هنا انا فرحان وكنعبر على الشعور ديالي، واخا القطنيه هلكاتنا حقاش الوالده هلكاتنا بالعدس واللوبيا حتى ولات كتخرج لنا من ودنينا. المهم من بعد غادي نمشي للدوش. سمحوا لي هنا كنسخن المقراج باش غادي ندوش، لحقاش الدوش عندنا خاسر، لحقاش حنا العائله اللي لاباس عليهم، الناس اللي لاباس عليهم تيقولوا لنا الفلوس وسخ الدنيا، حيت حنا عندنا الفلوس بزاف كنتوسخوا بزاف، عليها كانوا كيدوشوا بزاف باش تخسر الدوش. ولكن دابا ندوش مقراج عادي عادي عادي، انا مليونير عادي ما عنديش مشكل في هذا الشيء. voilà العائله الثانيه والعائله الثالثه، الفيديو ساهل. هنا نلتقاو في الفيديو الجاي. في الفيديو الجاي نوريكم منين كنجيبوا الفلوس وهاد الثروه ديالنا كامله. وانا خوتي المعاناه ديالي كبليونير نايض كنسجل فيديو ونمونطيه ونحط لكم المعاناه ديالي، فهمتي؟ الا خواني لا هربولي يا صاحبي. أول مرة أشوف واحد يحفظ أخبار بلغات مختلفة، يعني مثلا بيعطينا الآن أخبار باللغة الروسية حفظها. Отъявлено наше совершенно, наверное, таком, как переводе от млы, от секретаря Малтахафизистарана. Точку зрения медицины не могу не таком это объяснить, только здесь не сосломатели ты появляетесь повышенная температура. Ali второй ребенок в семье с первым Если имам Абдулла уже назвал происходящее изменение Всевышнего, наука пока молчит. هذا هو. ليش تحفظ أخبار؟ لازم عقلي يكون مملوء بكل شيء. حتى أخبار؟ حبيت الريتم أزملا باسمي كوبو بخيس. اخونا حب الريتم والله هذا ايكو الهربه، انا بعدا كيعجبني كيهربولي شي مرات اصاحبي، بالخصوص فاش كيقلل شي اغاني الهربه يا صاحبي. هذا ايكو عندو التقليد تبارك الله. Kiminle konuştuğunu biliyor musun? Ben buranın liderim aptal. واش عارف راسك مع من كتهضر؟ راه انا هو الزعيم هذاك البليد. Aile her şeydir. العائلة هي كل شيء. والله الا بصح دابا غير تخيلوا معايا الحفره او لا العهد او لا ارطغرل ولا عثمان دايز في الدوزين بديك الدبلاجه واتفاها. غنحقل على والله تا نحقل على الافلام التركيه بسبب دوزيم اصاحبي كون يديروها يا صاحبي. ما تدبلش، ما ديرش الدبلاجه، خلي غير الترجمه اخويا، غير كتاب حنا بغينا نقراو. الله يحفظك فريده. مالك اصاحبي الله كنتي جاي زوين من لهيه وصلتي لهاد الدوره بالطرف اللي تخزز. سمعنا باع الله صاحبي تخزيز هنا فين غيولي دابا؟ فين واحد القنش كارتي كوبا سمع دخل واحد القنش فيه صحابي بوهرو ما يضحكون كيكرو، فهمني؟ ديما غندخلو نقلوها بحال هكا العين كتشوفها وحده في تادله وحده في تيشكا تخزيز بحال هكا. ما تدويش بزاف وبعض ما تدويش بزاف. انت راه الكبرى فين هي؟ تصور مع بنادم يدير دير ليد ليد هكا هكا ودير ماشي بحال. شوف هادي واش غتعجب. مزيان مزيان وغادر بزاف حيله فهمتيني. قرا خايبة. ما تدويش معاه ما تدويش معاه. شوف ديما تعيب. وناري يا صاحبي، وما كنحملش النوع اللي بحال هكا والله. ما كان ما كيتسرطوني، راه ما دايرين لي والو، ولكن ما عنديش معاهم، ما فهمتش والله. السلام عليكم خوتنا، انا في المغرب وشوف عندهم السماء، انا ما توقعتش انه يكون كاين عندهم السماء. شوف ما شاء الله السيارات، في سيارات كتيرة قوي قوي. ايه الحلاوة دي، ايه الحلاوة دي. الله يبارك اخو، عندهم ملعب احسن ملعب شفت في حياتي. وشوف المفاجأة الكبرى، عندهم شجرة، والله كاينة شجرة في الزنقة. الحاجة اللي فاجأتني توا، بنتنفس هواء، نتنفس الهواء تبارك الرحمن. كاين ممر راجلين. الظل متاعي والله يبان احسن هنا في المغرب. في فيلة صديقي انا انزوره توا، والله لما خرجت من عنده اعطاني العشاء. ايه بلادنا زوينة ولكن عيقتها. قالها في الاخر بلادنا زوينة ولكن عيقتو. vrai اللي جا صاحبي من برا بقى يدير فيديوز بحال هكا، بقى تلحسوا الكابا صاحبي. الله يهديكم اصاحبي، ديروا عقلكم اصافي. راه البراني راه غير كيجي يسبغ فيكم باش نكونوا صريحين. دير العز لولد بلادك، هذاك هو اخوك. اما ما تقولي شي براني راه والو. راه كاس افريقيا بينات لكم شنو كاين باش تكونوا واضحين. راه يقول لك انا زوين، يخرج لبرا يرجع بلادو. اي حاجة انت ما عمرك توقعتي كاينه بلادي غيقول لك ما كايناش. السلام عليكم. بما انه المشروع ديال النشيط سالا، ماشي فشل سالا، حيت بزاف ديال المدن رجعت فيهم الشمس. اليوم نعست وجيت لكم projet عاوتاني جديد. الناس اللي كيقضي عليهم الصيام، الناس اللي كيقدروش يصوموا، انا غنصوم في بلاصتكم 30 يوم وغنصلي في بلاصتكم 30 يوم، ثمن 199 درهم والتوصيل فابور. اللي بغى هاد الخدمة يطلق صاحبو ولا صاحبته، وانا نقدر غلط في بلاصتو. بغيت تكون سميتك من الاوائل. انتم الاخوان اللي ما قادرش اخونا يتكلف له بالامور، واللي كيقول لك كاين البيطاره في المغرب، ها انت بنا ندير مشروع غير من الراس. ديروا مشاريع اخوتي، يلا نوضوا نوضوا. هاد الايامات الوالدة مسافرة، قررت انني نرسم لها في الكوزينة بلا خبار. Let's go. نتوما عارفين الامهات المغربيات ما عزيزش عليهم تقيس لهم الكوزينات ديالهم، ولكن الوالدة حيت انا داصر عليها شوية شوية ماشي بزاف، المهم قررت انني نصايب لها الكوزينة ونطلعها هربانه ديال بصح وتسناو ال réaction ديالها. راحتي حيت الوالدة كما قلت لكم مسافرات مع العطلة، مريحه عند خالتي، قلت ارا نطلعوا هاد الكوزينة ما عادياش. واخا انا عارف ان كل قتله ديال العصا مع هاد الوالدة، حيت اول كوزينه غتكون مغربية اللي مهله ديال بصح. اول حاجة غدير يا غتهز الصنداله وغتشير عليك وانت غتهرب برا الدار، غتسد الباب بالساروت وما عمرها تحل لك الباب. يا ربي تكون فيها شي تفاحة ولا شي بنانة ولا شي عصير بارد ولا شي مناضة. بقى حلو مصر. بغيتي وراه عندك الزهر عشيري، بعدا انت لقيتي ما زهر. راه حنا كنحلو كنلقاو غير قويلبات. المهم هذا كان اخر فيديو. رمضان مبارك سعيد، وديروا like للفيديو، بارطاجيو الفيديو مع اصحابكم، ديروا abonner ما ديرش abonner، ولا دير abonner وما ديرش الجرس يدير الجرس. يلا تهلاو.